عندك معمل مال طابوق تريد تخلص من الازالة او النقل خارج المحافظة، عليك تعمل بالنظام الحديث اللي هو نظام الفلترة. تريد معملك يكون صديق للبيئة والحكومة ما تهددك بنقله او ازالته، عليك تلتزم بنظام الحديث اللي كل دول العالم تستخدمه. هذا النظام هو نظام عالمي ويستخدمونه لكل المعامل الانتاجية، ومنها معامل الطابوق الحديثة والقديمة. انت عليك بس تتواصل ويا المهندس علي عبد الجبار، مهندس عراقي خبير وذكي بهذا النظام، وهو راح يفعل لك اياه ويخلي دخان معملك صديق للبيئة وما بيه انبعاثات وما بيه اي ازعاجات. لا تروحون بعيد، تعالوا تواصلوا وياه وخابروه وقولوا له يابا نريد نعمل بهذا النظام، وهو راح يجيب اللجان ويجيكم ويكشف ويقول لك هاي المنظومة اللي اعمل لك بيها بشكل مميز ودقيق، ويعطيك دقة 100% على نقاوة الدخان ويخلي معملك صديق للبيئة. لا تكون بخيل، تعال خل على المهندس تعامل وياه.